مساء النور حبيباتي، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير يا رب. انا رجعت نكمل معكم فيديو اللي خلينا البارح، فين كنا خليناها في ميكينا. لكن قبل ما نبدا معكم الفيديو غادي نجاوب على واحد الاخت مسكينه شحال وهي كطلبني بان كيجيها ال collet ملي كتربطوه بالسبيب كيبقى يتشكى في العنق ديالها، يعني ملي كتربط السبيب كيبقى هذيك العقدة ملي كتقطعها كتبقى تشكى في العنق ديالها. حنا ملي كنربطوا السبيب مثلا، نعطيك غير مثال، ملي كنربطوا السبيب كتعمل واحد العقدة هنايا، كنحاولوا ديك العقدة كندخلوها تحت العقيقة، كنحاولوا ما كنعملوش العقدة غليظة بزاف باش ما كتبقاش واقفة هنايا. المهم حنا ملي كندخلوا السبيب كنعملوا شي العقيق بلدي مثلا، وكندخلوا السبيب هنا كنعملوا ربيطه وحده هنايا وكنقطعوش وكنزيدوا ندخلوا عاود نعملوا ربطه وحده اخرى هنايا، وهذيك الربيطه كتكون غير وحده. ملي كنقطعو كنحاولوا ما امكن قبل ما تقطع كتدخل العقيقة فوق ديك العقدة، وعاد كنقطعو من هنايا على الحد ديال العقيقة باش ما كتبقاش تشكنا. وكاينه حل اخر، كاينه هذا الخيط ديال الليلون، الا بغيتي ما يتشككش في عنقك ولا هادي، كاينه هذا الخيط ديال الليلون، ولكن هذا غليظ شويش، هذا يمكن لك تعملو في الجوهر كتكون. المهم حتى هذا يقدر يخدم فيه، حتى هذا الكريستال عنده عينين كبير، المهم تكون العينينه كبيرة، هذا ما تخافوش منه. حتى هو هذا الخيط الليلون، هذا هو اللي كانوا كيخدموا به جدودنا ووالدينا، يعني ديك الجوهر البلدي وداك الشيء هو هذا. هذا كيعمل 4 دراهم، ماشي غالي بزاف، ولكن صحيح صحيح صحيح. هذا خيط الليلون. اذا نبداو على بركة الله في الموضوع ديالنا اللي خليت البارح، وما تقلقوش مني انني قسمت لكم الفيديو حيت غيجي طويل، وهذا كنت كنظن ما يقدنيش، ولكن انا غادي نديباني غير بهذا دابا. فعلا والله ما خرجت. وهذه هي المكنه اللي عدت البارح، ها هي شوفوا كيفاش جات مزيونه. اذا غادي نخدموا اليوم معاها واحد جوج براسليات رقاقين عاوتاني باش يجيو معاها مناسبين. اذا نبداو على بركة الله. عندنا هاد التعليقات هادو، كاينه هاد الوريقات، وكاينه هاد ما عرفتش شنو هما عملتهم هما بحال وريقات، وكاينه هاد الخميسات هادو راه كتجبروا معايا عند مالي العقيق. هادو كيتباعوا عند عماد اللي كنت وريتكم ديك المرة المحل ديالو اللي كيبيع بالجملة. هادو عنده كيبيعهم بالباكيات وكيبيعهم بالوحدة، هادو درهم الوحدة. وهادي شريتها مع مول الخيط، مالي العقيق مول الخيط، هادي كتعمل غير 5 فرانك. وهادو الا ما كانوش هاد التعليقات حنا ممكن نعدلو هاد الجوهرات بحال هيدا، ممكن نعدلوهم بيدنا ونعملوهم حتى هما تعليقات بحال هيدا. كنجبرو كريستاله وكندخلو فيها ديك المسيمار وكنشدوها من فوق وكنعملوها تعليقات حتى هما كيجيو مزيونين. حنا عاد نشوفو دابا شنو غنعملو. اذا انا ما غنقطعش الاستيك، غنخليه هيدا وغنبدا بسم الله على بركة الله. بما ان هذا عملنا فيها هاد اللوينات هادو، انا مبغيتش نعمل السمطه واسعة حيتاش عارفه غنزيد معاها جوج براسليات اخرين باش كتجي انيقه وكتجي مزيونه. كنعملوا شي حاجة ديالنا اللي خاصة بينا حنايا ومزيونه وانيقه في نفس الوقت وما كدورش في السوق. غنمشيو هيدا عقيقة في لون المهم كريستاله في الاحمر وعقيقه، وكريستاله في الخضر وعقيقه. هنايا تنوصل لهنايا، وديك الساعة تاع نشوف غنزيد نخدم شوية نشوف واش غنعلقوا معاهم هادوك اولا لا، واش نعمل هاد التعليقات هادو ولا هادو. والله الا باقا ما مركزاش، باقا ما عارفاش شنو. المهم كنمشيو هيدا. شفتي هاد اللوينات شحال كيجيو مزيونين، هاد الاحمر والخضر مع الذهبي كيجيو غزالين رائعين. المهم انا كيعجبوني، ما نعرف واش يعجبوكم ولا لا. المهم هذا كيبقى اختيار، تعملوا اللوينات فاتحين، تعملوا اللوينات اللي بغيتو نتوما. المهم الطريقة هي هذه. اذا انا هنايا غنركب هاد الوريقات هادو. علاش ما عملتش هاد الوريقات هادو؟ هادو جاو في برونزي، هادو ما جبرتش في الذهبي، هادو في برونزي ما عايشوش مع الذهبي. انا غنزولهم وغنعمل هاد الوريقات هادو. وهاد الخميس. هذا كيبقى اختيار ديالكم، كتعملوا نتوما اللي بغيتو. اذا شنو غنحتاجو؟ نحتاجو هاد الققطات. هاد الققط راه ضروري خصهم يكونوا عندكم، بحال هادو ضروري خصهم يكونوا عندكم. علاش؟ هادو كيتحتاجوا بزاف بزاف بزاف، ما يمكنش نخدموا بيدنا. ماشي غاليين بزاف، هادو راه كيعملوا غير 20 درهم عند droguerie. كاينه paquet وكاينه تقدر تديه بالواحد، يعني ماشي بالضرورة تدي paquet كاملة، وعلى حسب كل واحد شحال كيبيعهم. انا كنقول لكم 20 درهم ما تفوتوهاش، راه كاين اللي كيطلب فيهم الغلا. المهم كنزيروا هاد المسمرات مزيان، خصنا نزيروهم مزيان باش ما يخرجولناش من السلك. كنزيروهم مزيان، كنشدوهم كنزيروهم مزيان، كندخلوه هنايا. حنا في امكاننا ندخلوها غير هيدا، غير من هاد العينة ديالو، كون ما تجيش هيدا ما تجيش مطلوقه، غتبقى عامله هيدا. اذا هنايا هنا ملي دخلتها هنايا ما عملتش العقيقة، حتى دابا ما نعملش العقيقة حتى ندخل زمردات هيدا. دابا غنبدا نخدم عادية. شوفي غنمشي كنبقى نخدم هيدا، عاوتاني ملي وصلنا هنا عاود نعمر اخرى. هنايا عملت خميسه في الوسط، كان خصني نعمل وريقات هنا والوريقات هنا عاد نعمل خميسه. المهم انا قطعت هذيك الجباده وغنعدل هادو في الجنب، يعني خميسه غتجي في الوسط. هذا خصو يتزير مزيان. اذا كنعملو هادي خميسه كتجي في الوسط وهادو كيجيو في الجنيبات هايدا. وهادي عاوتاني نعملها هنا، عاوتاني نحسب شحال العقيقات. المهم هادو كيجيو خصهم يجيو في الوسط هنايا، عاوتاني نحسب شحال العقيقات هنا وغنعملها عاوتاني هنايا. انا عدلت هادو في الوسط صافي. هنايا كنعمر على حسب العبر ديال يدي، دائما كنعملو سنتيم، دائما كنخدمو سنتيم باش كنعرفوا العبر اللي غنعملو. دابا غنزيد العبر اللي غنزيدو من هنايا غنزيدو من هنا، هادو يجيو في الوسط صافي. دابا غنمشي بالطريقة ديالي العادية. بغيتو تعمروها، كنتو باغيين تعمروها هذه كاملة كتبقاو تفرقوا بيناتهم وكدوروها كاملة، ولكن هادو من الاحسن كيجيو في الوسط. هنا دائما كنقيسوا على يدنا هيدا، واخا كنعبروا بالسنتيم دائما كنقيسوا على يدنا هيدا وكنشوفوا الا بغيناها تكون طايحة شوية، الا بغيناها تكون مزيره شوية على يدنا. انا غنزيد فيها شوية هذه، غنزيد واحد الوحدة من هنا وحده من هنا، وغنوريكم طريقه الربيط، حيت بزاف اللي قالوا لي البارح ما وريتيناش طريقه الربيط. انا دائما كنوريكم طريقه الربيط بهاد الاستيك، وكنوصيكم دائما ما يكونوش يدكم عرقانين وما يكونوش يدكم فيهم كريمة، حيت الا كانت يدكم فيهم كريمة ولا عرقانين راه ما تربط لكمش الاستيك وعاد تولي تفسخ، عاد تربط وعاد تولي تفسخ. هذه عند تجربه، يعني انا دازت عليا هذه، كنخدم bracelet كامل ملي كنجربطو كيتفسخ، وماشي براسليات عاديين بحال هيدا. خدمت براسليات اللي صعابين ومشيت نخدم، يعني كيكونوا فيهم 6 ديال الصفوفه، وملي كنمشي نربط كنجبر الالاستيك ما كتربطليش. انا هذا بغيتو يجي شوية مرخي على المكانة. غير هيدا. اذا انا هنايا عملت رقه خضراء. صافي انا هنايا دابا غنربط. دائما ملي كنجيو نربطو انا كنوصيكم دائما، شوفي كنت اليد ملي كنجيو نربطو خصنا يدنا ما يكونوش عرقانين وما يكونوش فيهم كريم. انا من ديك النوع اللي يدي كيعرقوا لي بزاف. شوفوا كنربطو دائما كنخليو زيادة، دائما كنخليو زيادة جباده، ماشي بزاف وانما المهم نخليو زيادة باش كنجبرو فيه نربطو. هنا كنربطو وكنعملو ديك هيدا باش كنشوفو ما كنزيروش بزاف، وكنخليوها على راحتها باش كتدخلنا في يدنا، ما كنبقاوش نضربو تماره عاوتاني تدخلها في يدك طرطق لك طرطق لك جباده. المهم هنا كنعملو واحد جوج العقيدات ها هما صو. فكنجيو لهاد العقدة. دابا انا الا رخيت هاد العقدات غيتفسخو، ها هما شفتوهم، ها هما تفسخو حيت شي يدي عرقاني. كيفاش كنثبتو هاد العقدات هادو؟ تمسح يدي حيت شي يدي كيعرقو. ملي كنربطو هاد جوج العقدات هما اصلا ما شابرين شي، شفتوهم ها هما مفسوخين. هنا شنو كنعملو؟ والو، شوف كيفاش كيتفسخو، شوف كنشبروهم هيدا، وكنوليو نشبرو هاد الخيط هذا كامل وكندوروه على ديك العقدة، كنكونوا مشبرين في هذيك العقدة، وكنوليو نعملوهم بهاد العقدة هادي. هادي كتقتلهم، ما كتخليهمش يتزعزعوا هيدا بهاد الطريقة هادي. دابا ملي كنربطو ما كنقطعوش على الجدر، كنخلي واحد جوج مليم هيدا، هي مع الوقت راه كيدخل تحت العقيق. اذا انا خدمت هذا حسبي، وخدمت هذا فيها التعميره ومع المكانة، انا غنلبسهم وغنوريكم كيفاش كيجي. اذا حبيبتي هذا هو الشكل النهائي هذا كيجي. من هنا عاوتاني وليت فسقت وربطت هذا، عاوتاني يدي عرقانين مرة مبغاش يتربط لي. دابا خليته حتى يبرد وديك الساعة نقطعو. هذه هي الطريقة. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم، ونخرجوا من شي حاجة اللي هي بسيطة نخرجوا شي حاجة اللي هي انيقه. وخليوا لي التعاليق ديالكم الجميلة بحالكم، وشكرا بزاف، وموعدنا في الفيديو القادم. وسمحوا لي الا طولت عليكم في هذا الفيديو. هانتوما شوف هذا خليته من بعد ونولي نقطعو. مع السلامة حبيباتي، موعدنا الفيديو القادم ان شاء الله يا رب.